مرة كنشوف عائلة بنتهم تخطفات وهما فرحانين، ما تعرفها واش تخطفات ولا تخطبات. ولكن الصراحة هاد الناس باين فيهم غير دراوش، والمشكلة هي انهم منين مشاو عند البوليس باش يديكلاريو بنتهم تخطفات، سمعوا الجواب شنو قالوا لهم. وديكلارينا ساكنة دوار برادة فين ساكنين، ودروكا ما عرفنا فين مشات، ما عرفنا. مشينا عند البوليس ما شدينا الحق، مشينا عند الوكيل ما درنا حتى شي حاجه، قالك سيروا، قالك ولد واحدة اخرى. ملي مشينا سمعت شكون اللي قال لك سير ولد واحد اخرى؟ كيفاش؟ البوليسي. مشينا عند البوليسي بحال ما مشينا عند البوليسي تنهضروا معاه بحال ما قال لك سيروا ولد واحدة اخرى، اما جيبوا ما احسن من هذيك راه مشات هذيك. هادشي اللي كاين هو. كيفاش زعما هاد البنيته زعما مشات؟ كيفاش زعما مشات؟ قال لك صافي مشات، قال لك صافي، قال لك انتم سيروا في حالكم، ما كان اللي يشد لكم الحق. وزعما غير حيتاش ناس دراوش تعامل معاهم بهذه الطريقه. والمشكلة الكبيرة هو الجواب ديال البوليسي من بعد ما مشاو يديروا déclaration بنتهم تخطفات. في العوض ما تنوضوا ديروا الخدمة ديالكم وتمشيو تقلبوا مع هاد الناس هادو وتفتحوا تحقيق، كتقول لهم سيروا ولدوا وحده اخرى.